هلا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بألف خير ومشتاقة لكم هواية. الفيديو اليوم راح اشوفكم مشترياتي من شي ان. طبعا قبل شوي وصل الاوردر وقلت خل اصوره حتى افتحه وياكم واسوي انبوكسنج. الاوردر يجي للعراق مو مثل ما متخيلين يجي بوكس وما اعرف ايش وكذا. الاوردرات تجي هيج يعني شي صنداقة. فبسم الله خلينا نفتح ونشوف شكو الداخل. اول شي طلبت هذا الورد. هذا الورد يعني شكله كلش طبيعي. واو، شوفوني داشتمها على اساس بيها ريحة يعني. باعوا الوردة مثل ما بالموقع، تبين كأنما وردة طبيعية مع التفاصيل مالتها كلش حلوة. خل اشوفكم بعد هالشنو. بنات هذا الورد هم يبين طبيعي. هاي واحدة واقعة مو مشكلة. هذا الورد هم شوفوه يبين كأنما ورد طبيعي، يختلف عن اللي موجود عندنا بالسوق. حتى باعوا الأوراق مالته، باعوا تفاصيل الأوراق. هذا شكل الورد عن قريب كلش حلو. شنو اللي نخليه؟ واو مبينة حلوة. بنات طلبت هاي الحافظة مال سماعات وشاحنات، يعني هاي تفيدكم بالسفر من تسافرون، تخلون بيها الشاحنة والسماعة كلهن تجمعوهن بمكان واحد، ويجي وياها هذا الكفر مال الشاحنة هيج وياه الملحقات مالته، خماتين بيهم ورد. وهذا يعني يتلبس للواير مال الشاحنة. وصيت على لون الجواري هم كلش حلوات كيوت. بصيت على دول الاستيكرات. هلا افتحها. كنت متخيلة انه اللون مالتهم حيكون بارز اكتر من هيك، بس طلع اللون كلش باهت. وصلوني بعد هذول الجواري هم شكلهم كلش حلو. انا اختاريت النقشة شكلهم حلو. وصلتني هذه المحفظة طلبتها مال مكياج. بنات هاي المحفظة وصيتها وطلعت قماش عبالي جلد، طبعا اني بس جوزاني مو منتبهة على مواصفات المنتج، احتمال كاتبينه واني مو منتبهة. عموما هي شكلها حلو، سعرها هماتين كلش مناسب، اعتقد كان سعرها $2 او هيك شي. بنات وصيت على هذا السيت مال الاذن. هذا يعني تستخدموه لتنظيف الاذن بعدة رؤوس. ما اعرف طريقة استخدامهم كلهن، بس احس انه هو احسن من هذيك الاعواد العادية. وصيت على هذا الفستان كلش حلو. خلي احكيكم، هذا الفستان ديش السنة اختي وصت على مثله الها ولبتها. هو يعني يجي يعني اما تاخذون واحدة او يجي هو وفستان البنت يعني. المهم بوقتها الطلبية طلبتها على العنوان مالتي، فمن وصلت الطلبية لبست الفستان وكلش حبيته كلش عجبني. فالفستان بقى ببالي يعني من هذيك المرة لحد هسه، فهسه طلبت مثله. الحقيقة هواية أحلى، وباللبس هواية أحلى، كلش حلو أنيق. وإذا حابين تطلبون طلبوا القياس الأكبر من قياسكم. يعني أنا ميديوم اشتريت لارج لأنه شوية ضيق من جهة الصدر، يعني ما بيه بنسات وكذا، هيك يجي يعني عدل بدون بنسات وبدون اي. وصلت على هاي مال الزيوت. طبعا هاي موجودة هم بالعراق، بس يعني قلت انا بعد مشترية فخل اشتريهن سوا. واخر شي بنات وصلت على هاي الباية. هاي مال ماكينة تسوي الكسرات مال الملابس. هم كلش يعني كان هالشي يزعجني، حتى ماني واهسة استخدم الماكينة، لان الكسرات مال الملابس ما يعني الكشكش احنا نسميه، ما اعرف شلون اسويها.
يعني شوي بصعوبة أسويها، بس هاي الباية إن شاء الله تسهل علي الشغل. وآخر شي وصيته هذا الفاصل مال الكتاب هيج هم على شكل فراشة. الورد أقيمه 10/10، الورد الوردي طبعا لأنه صراحة كلش حبيته. الورد الأبيض أقيمه 8/10 لأنه شفت متخيلته أكبر من هيج. هذه كلش راح تفيدني مثلا من أروح لأهلي أو ما أعرف إيش وكذا، أخلي بيها الشاحنة مالتي والسماعات، فكلش حبيتها 10/10. هذه أنطيها 5/10 لأنه كنت متخيلتها جلد بس طلعت قماش مثل ما قلت لكم، أو يجوز أني ما منتبهة على مواصفات المنتج، كان المفروض أنتبه. هذه الاستيكرات أقيمها 0/10 لأنه كلش باهته، وبالموقع كانت تبين إنه هي غامقة أكثر من هيك وواضحة، بس انضربت بوري بيها. هذه مال الزيوت أقيمها 10/10، صراحة أحس إنه كلش راح تفيدني. وهذا الفاصل مال الكتاب كشكل أقيمه 10/10، بس كجودة ما أعرف. أنا سامعة إنه إكسسوارات شي إن يوقع الألوان مالها، يعني يوقع اللون الذهبي مالها ورا فترة، فما أعرف، أجرب وأشوف. وهذه مال تنظيف الأذن بصراحة حبيته، بس يعني من استخدمته يعني إذني قامت توجعني، فأقيمه ما أعرف 5/10، أو جوزاني ما عرفت استخدمه ما أدري. الجوارب أقيمهم كشكل 10/10 لأنه أنا اللي اختاريت النقشة، بس كجودة ما أعرف، يعني هاي أول مرة أطلب شيئا فما أعرف جودتهم شلون راح تكون. وهذه الباية مال الماكينة أقيمها 10/10 لأنه صراحة يعني كلش راح تفيدكم إذا عندكم ماكينة وتحبون تسوون بها كش وكسرات وما أعرف إيش، كلش حتفيدكم. بالنسبة للشحن، شحنت عن طريق بنية عراقية عايشة بألمانيا، يعني تشحن شيئا للعراق تاخذ 10% على الأوردر. يعني مثلا إذا أوردرت 100,000 تاخذ 10,000 عليه، بالإضافة إلى توصيل داخلي بغداد والمحافظات 10، وللشمال تاخذ 5.